So la famille، كما العادة جينا لكم vlog جديد. مورايا هنايا هاوليك ال côté هذا منا كما هو هذا. المهم هذه عيادة تاع les animaux كما تشوفوا هنايا animaux، ولا هنا راح ندير شغل un petit chambre les animaux les chats. المهم حاجة تكون باهيه. المهم تابعوا التفاصيل وغادي تشوفوا كلش. تلاحظوا بدا كيبان هادشي هاوليك. هادي راح تجي كيما هكا، ولا مازال راح نديرو برك، راح نديرو بالبيطه كيما هكا هادشي بالطول عند الاخرى. هادو خوتي les manteaux هاوليكم كيما تشوفوا les manteaux. هادو les manteaux كندوبلوهم، نديرو بزوج، نديرو زوج في واحد كما كتلاحظوا. هادو هنا زوج، ها هنا زوج منا تما زوج، باش نقدر واخا نركب كيما هكا، يقدر الواحد يركب عليه باش يفوت لداخل. هادو كنديرو فيهم زوج باش يكون صحيح، باش غدا كي نحب ندخل لداخل نقز انا نجي نخش في ندخل في البلاصة هذيك راه هي كان كيكون solide حيت مدوبل على زوج، يعني حاجة solide كيما هنا كتشوفوا. هادي déjà هنا فيها زوج، ومن هادي مازال واحدة برك. So ma famille كما تلاحظوا هنايا راح نهبط هادي هنايا كما تشوفوا هاوليك، درت هنايا الراي وهنا لتحت كاينه راي، بصح شغل هادي تولي شغل بلازما. المهم so خاوني جينا يو اللحية راحت. المهم جيناكم خاوتي في ساعة. So خاوتي هو ال chambre des chats هذا عاد يبان مليح، عاد يظهر كما تلاحظوا هكا. دوك نقفز ال côté هذاك مليح، هذاك راه هو، هذاك راه هو، غادي نقفلوه. البلاكا هاي كتسنى هنا هي، وغادي نوافيكم بالتفاصيل. وراح يقعد هذا كيما هكا. هذه دوكا مازال راح نقفلوها، وهذيك تاني راح نقفلوها، وهذا الحيط من هنا راح يتقفل تاني. وهنايا في ال côté هذا. هنايا راح نديرو نفس الاشكال اللي درنا منه، راح نزين. قريبه توجد، ما قعدلاش بزاف كما تلاحظوا. هاوليك خاوتي، تما هذا هو ال cabine. فهمتي شنو الاضاءة ناقصه منا شوية. voilà من لهيه ومنا هادي مازال نقفلوها نرجع باش نفوت l'électricité. منا خاوتي كما تلاحظوا انا جايبين الخيط تاع l'électricité منا باش نديرو les spots، ومن بعد نخرجوا منا يحق les spots 3 spots من تحت دوك نقعروهم ونعطيكم كيفاه. ومن لهنا تاني هاوليكم تما هاي حق les spots وين راهي، وهاي هادي هنا ال deuxième، ومن هادي troisième. تما هنا trois spots. هذا ما كان خاوتي. المهم دوك ان شاء الله كي نكملو بالقفيل تاع ال placo، ديماريو في l'enduit منا في الجناب هادو، في الجناب هادو نديرو بال bande، نديرو في الجناب هذا بال bande armée. ال bande armée هادي تجي فيها حدايد كيما هادي دوك نعرفلكم. من بعد ما كملنا placo تاعنا قفلنا طاجيره كيما تلاحظوا من هنا ومن هنا، جا الدور ديال الخيوط ديال l'électricité ديال les spots. المهم كما تلاحظوا منا ثلاثة، كاين ثلاثة من هنايا كنشوف، وهنا ثاني كاين ثلاثة ثلاثة ثلاثة، وهنا ثاني كاين ثلاثة. تروح l'enduit هذا مثلا ال placo هذايا كما قلنا، ها هايليك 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 ال placo كما تلاحظوا. قعدنا ال bande armée بشوية enduit. ال bande armée كما تشوفوا هاهي، هذه هي ال bande armée، فيها زوج بارات حديد تركب لهنا هاك باش يولي الحيط solide ما يتكسر ما والو، منا ما تكسرش ومنا تاني. قعدنا غير لا هذا هو، وتما المرحلة كملت. So من بعد ما كملنا petite chambre هذا قلنا لكم déjà، هاوليك درنا له ال bande armée وال bon l'enduit وريقلنا الحالة مليح فين يعني. قعدنا هنا دوك ركبو plinthe و les spots اللي رحنا فوتنا installation تاع خيوط تاعهم وركبو plinthe وتقعد تصبغ la finition. هذا الطابلو تماك راح نديرو فيه papier peint ان شاء الله، ديكور يجي باهي. المهم تابعوا la vidéo للنهاية وغادي تشوفوه هادشي هذا كيفاش غادي يولي في l'entrée هكا. L'entrée هي هادي، هادي كيما هكا ديك. Et après هنايا راه يركب carreaux تاع الزاج تماك وب les spots تولي الحالة يا سلام. هنا بال couche vinyle، voilà couche vinyle. من بعد مازال راح نديرو له satiné و les couleurs، وال morceau هذاك راح نديروه بال papier peint تاع حجره، راح يجي بغول. Les spots رانا درناهم، دوك نشعل كشما تشوفوا الحالة كيفاه. راني نحيت بالك ثلاثة، قعدوا غير ثلاثة هنا، تريستي ما كانش. المهم درنا couche تاع فينيل، دوكا جا الدور تاع plinthe، راح نركبوا له ال plinthe. كلش نديرو انا، placo-plâtre انا، الصبغه انا، plinthe انا، تريستي انا، ياه 4 في 1. كما تلاحظوا ال plinthe ركبناها كما تشوفوا، ربي يبارك. ها راح تمد اضافه باهيه ما شاء الله كما هكا. هاي ال plinthe، هاي ال plinthe ثاني منا. ها شغل جات لتحتها bande هكا، شغل كما تشوفوا جات bande على الكيف و les spots. So ma familia من بعد ما رحنا للمراحل الاخيرة او نقولوا ما قبل الاخيرة بقليل، غادي نعتو لكم الحالة كيف ولات. Voilà ها كما تلاحظوا plinthe طالع بالدور كبير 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 بزاف، c'est كبير يا عمري. وال morceau هذاك اللي درناه ليها بالحجره كما تشوفوا، ها اشباب. و les spots l'éclairage ثاني لعب دور بابا. هانا نسعلوها شيء كبير يا عمري. هاوليك الكابل. So la famille من بعد التعب العمل والارهاق، وما كيهمش الارهاق فاش كتخرج كتكون النتيجة هي هذه.